حريتك الداخلي فداؤه نشك الثوب على شفاه تقف الميان من انتهارك تهرب من صوت رعد تتزع تصعد الى الجبال وتنزل البقاع للموضع الذي انشاته لها جعلت لا حدا فلا تتعداه ولا ترجع فتغطي الارض انت مفجر العيون في الشعاع في وسط الجبال تشري المياه فتشرب جميع وحوش البر فيها تطفئ حمير الوحش عطشا وقربها طيور السماء تسكن من بين الصخور تجري باصواتها انت الذي يسقي الجبال من على ليه من ثمره اعمالك تشبع الارض الذي ينبت العشب للبهائم والخضره لخدمه البشر يخرج خبزا من الارض وخمرا تفرح قلب الانسان وزيتا يشرق به وجهه وخبزا تفرح قلب الانسان ترتوي اشجار رقاب ارجل البلان التي غرستها هناك تعشش العصافير ومسكن اللؤلؤ في رؤوسها الجبال العاليه للايائل والصخور مجموعه للارانب صنعت قمرا للاوقات والشمس عرفت غروبها جعلت الظلمه فكان ليل فيه تسري جميع حوش الغاب اجبال تسال لتفترس وتلتمس من الله طعامها اشرقت الشمس فاجتمعت وفي سيرها ربضت يخرج الانسان الى عمله والى صناعته حتى المساء ما عظم عملك يا رب كلها بحكمه صنعته الارض امتلات من خلقتك هذا البحر الكبير الواسع هناك الدبابات التي لا عدد لها حيوانات صغار مع كبار هناك تجسفن هذا الحوت الذي خلقته لكي يلعب فيه كلها اياك تترجى لتعطيها طعامها في حينه فان انت اعطيتها جمعت تفتح يدك فيمتلئ الكل خيرا تصرف وجهك فيضطربون تنزع ارواحهم فيفنون والى ترابهم يرجعون ترسل روحك فيخلقون وتجدد وجه الارض ليكن مجد الرب الابدي يفرح الرب باعماله الذي ينظر الى الارض فيجعلها ترتعد ويمس الجبال في الدخل سبح الرب مدى حياتي وارتب لله ودمت موجودا يرد له التامل وانا افرح بالرب ليفنى الخطأ من الارض والاثمة فلا يكون بعد بارك نفس الرب الشمس عرفت غروبها جعلت الظلمة فكان ليل ما اعظم عملك يا رب كلها بحكمة صنعتها المجد الاب واللبن والروح القدس الان وكل عين لدهر الداهرين امين هللويا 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 لمجدك الله هللويا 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 لمجدك الله هللويا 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 لمجدك الله يا الهنا ورجعنا لك المجد ساكن في السماء يضحك منهم والرب يستهزئ بهم
حينئذ يكلمهم بسخطه ويروعهم بغضبه: إني أقمت ملكا منه على صيام جبل قدس لأخبر بوصايا الرب. الرب قال لي: أحبني وأنا اليوم ولدتك، سلني فأعطيك الأمم ميراثا لك وأخلاص الأرض ملكا لك. فترعاهم بعصا من حديد وتسحقهم كإناء من فخار. فالآن أيها الملوك افهموا واتعظوا يا جميع قضاة الأرض، اعبدوا الرب بخشية وابتهجوا به برعدة، التزموا الأدب لئلا يغضب الرب فتضلوا عن طريق الحق لأن غضبه يتقد بسرعة. فطوبى لجميع المتكلين عليه. يا رب لماذا كثر الذين يحيلوني؟ كثيرون قاموا علي، كثيرون يقولون من نفسي لا خلاص ناخذ إلهه. أما أنت يا رب فناصري ومجدي وراك، ونفسي بصوت إلى الرب صرخت فاستجاب لي من جبل قدسك. أنا رقدت ونمت ثم قمت لأن الرب ينصرني، فلا أخاف من ربوات الشعوب المفضين لي من حولي. قم يا رب خلصني يا إلهي، لأنك ضربت كل من يعاديني بلا سبب. أسناد الخطأ تسحقت للرب الخلاص وعلى شعبك بركته. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل آن ولغاية الآمرين أمين. هللويا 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 مجدك يا الله، هللويا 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 مجدك يا الله، هللويا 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 مجدك يا الله. يا إلهنا مجدنا لك الملك المشفع على الأرض.
وسددت نظامهم حول الجحيم. إليك يا ربي يا ربي عيناي، وعليك توكلت فلا تنسى نفسي. اغفرني من الفقر الذي نصبوني ومن معاني صانعي اعترفت باسم المسيح.
Oh,
وقصف خروجه شقاء وذهابه عن عطبة، أما هم ففي السلام، وما أنهم قد ركبوا في عيون الناس فرجاؤهم مملوء خلودا، وبعد تأديب يسير لهم ثواب عظيم، لأن الله امتحنهم فوجدهم أهلا له، مرحصهم كالذهب في البوبقة وقبلهم كذبيحة محرقة، فهم في وقت افتقادهم يتلألؤون ويسعون سعي الشرار في القصر، ويدينون الأمم ويتسلطون على الشعوب، ويملك عليهم الرب للأبد، المتوكلون عليه سيكونون الحق، والأمناء في المحبة سينتظرونه، لأن النعمة والرحمة في أبراره والافتقاد في المختارين. القراءة السادسة من حكمة سليمان الحكيم. إن الصديقين يحيون إلى الأبد وفي يد الرب ثوابهم، ولهم عناية عند العلي، فلذلك سيلهون ملك الأبهة وتاج الجمال إلى يد الرب، لأنه يسترهم بيمينه وبزراعه يقيمهم، يتسلح تماما بغيرته ويسلح الخليقة الأتقياء للانتقام من الأعداء، يلبس العقل درعا والحكم الذي لا محاباة فيه فوتة، ويتخذ البر درسا لا يبقى، يحدد غضبه الصارم سيفا، والعالم يحارب معه الجهال، فتنطلق صواعق البروق انطلاقا ويخطئ، وعن قوس الغيوم المحكمة التوكيل تطير إلى الهدف، وسقطه يرجمهم ببرد ضخم، وماء البحر يستشيط عليه، وأنهار تطوف بطغيان شديد، وتسور عليهم ريح شديدة، ضوعهم بضرهم، والإثم يدمر جميع الأرض، والفجور يقلب عروش المقتدرين، فاسمعوا أيها الملوك، وافهموا يا قضاة الأقاصر، اصغوا أيها القاية أيها المتسلطون على الجماهير، المفتخرون بجموع الأمم، فإن السلطان قد أعطيتموه من الرب، والقدرة من العلي، الشكر لله دائما. يا رب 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 يا
قدوس الله قدوس قوي قدوس الذي لا يموت ارحمنا. قدوس الله قدوس قوي قدوس الذي لا يموت ارحمنا. قدوس الله قدوس قوي قدوس الذي لا يموت ارحمنا. لمجد الاب ولابن وروح القدس صلانا وكل اواني ولدم الذاهرين امين. ايها السيد القدوس ارحمنا يا رب اغفر خطايانا يا سيد تجاوب عن سيئاتنا يا قدوس اطلع واشفي امراضنا من جسمك يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم. لمجد الاب ولابن وروح القدس صلانا وكل اواني ولدم الذاهرين امين. ابانا الذي في السماوات تقدس اسمك لياتي ملكوتك لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا الجوهري أعطنا اليوم واترك لنا ما علينا كما نترك نحن لمن لنا عليه ولا تدخلنا في تجربة لكن نجنا من الشرير. يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم بسم الله.